السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. 3 رجال وظلام دامس، ولا شيء أنقذهم إلا عمل خفي. خرج 3 رجال ممن كانوا قبلنا في طريق طويل، حتى فاجأتهم السماء بمطر شديد. بحثوا عن مأوى يقيهم برد الليل وغزارة المطر، فلم يجدوا إلا غارا صغيرا في جبل. دخلوا الغار وهم يظنون أنهم وجدوا الأمان، لكن القدر كان يخبئ لهم اختبارا آخر. ما هي إلا لحظات حتى انحدرت صخرة عظيمة من أعلى الجبل واستقرت على باب الغار، أغلقته إغلاقا تاما. حاولوا دفعها فلم تتحرك. نظر بعضهم إلى بعض في صمت ثقيل، وأدركوا أن كل الأسباب قد انقطعت. قال أحدهم بهدوء يملأه اليقين: إنه لا ينجيكم من هذه الصخرة إلا أن تدعوا الله بصالح أعمالكم. رفع الأول يديه وقال: اللهم إن لي والدين كانا كبيرين في السن، وكنت لا أقدم عليهما أهلا ولا مالا. خرجت يوما أطلب الرزق فتأخرت عليهما، فلما رجعت وجدتهما قد ناما، فحلبت لهما اللبن ووقفت عند رؤوسهما. كرهت أن أوقظهما، وكرهت أن أسقي قبلهما أحدا، فبقيت واقفا حتى طلع الفجر ثم شربا. اللهم إن كنت فعلت ذلك ابتغاء وجهك ففرج عنا ما نحن فيه. فتحركت الصخرة قليلا، ودخل خيط ضعيف من النور، لكن الطريق إلى النجاة لم يكتمل بعد. ثم قال الثاني: اللهم كانت لي ابنة عم، أحببتها أشد ما يحب الرجال النساء، وطلبتها لنفسي، فأبت علي إلا ب100 دينار. سعيت حتى جمعتها، فلما قدرت عليها قالت لي: اتق الله ولا تفتح الخاتم إلا بحقه. فتركتها وهي أحب الناس إلي، وتركت لها المال كله. اللهم إن كنت فعلت ذلك ابتغاء وجهك ففرج عنا ما نحن فيه. فتحركت الصخرة أكثر، واتسع النور، لكنهم ما زالوا محبوسين داخل الغار. ثم قال الثالث: اللهم إني استأجرت أجراء فأعطيتهم أجورهم إلا رجلا واحدا ترك أجره وذهب، فنميت أجره حتى صار مالا كثيرا من بقر وغنم. وبعد زمن جاء يطلب حقه، فقلت له: كل ما ترى من مال هو أجرك. فقال: أتستهزئ بي؟ فقلت: لا، هو لك. فأخذه كله ولم يترك شيئا. اللهم إن كنت فعلت ذلك ابتغاء وجهك ففرج عنا ما نحن فيه. فانفرجت الصخرة انفراجا كاملا، ودخل النور، وخرج الرجال يمشون أحياء، بعدما كانوا يظنون أن الموت أقرب إليهم من الحياة. لم تنقذهم قوتهم ولا عددهم ولا حيلتهم، بل أنقذتهم أعمال خفية لم يشهدها أحد إلا الله. وقبل أن تنام تذكر أن عملا صغيرا صادقا ربما نسيته أنت قد يكون عند الله سبب نجاتك يوم تضيق الطرق وتغلق الأبواب. أسألكم يا إخواني الكرام أن تدعوا لوالدي بالرحمة والمغفرة، وأن يجعل قبره روضة من رياض الجنة، وأن يبدل السيئات حسنات، وينقيه من الذنوب كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. وللمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات إلى يوم الدين. إلى حلقة أخرى بإذن الله تعالى، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.